النوب حتى المي اللي نسبح بيه لازم نبرد مي ونسبح ولا ما نسبح. لا لا، هذا عذاب، اي عذاب، كهرباء وماكو والمي يروح ويجي، لا ما يصير يجي. ها مروان، ايش بيك تحكي ويا نفسك؟ شكو؟ كرار، نفس كل صيف اقول لك راح اسافر خارج العراق. ايه، وشنو الجديد بالموضوع؟ كل مرة تقول اسافر وكل شيء ماكو. هالمرة تختلف. يعني ايش راح تسوي؟ راح اسافر باكر. وين تسافر بالله؟ راح اسافر للسويد وشوف ايش راح اسوي هناك. شلون ولك؟ شنو قصدك؟ ها كرار، مو قصدي شيء، بس قلت من اروح هناك الزم سلوان مامك ويجي نص على راسه. عبالي. وبعدين تعال اقول لك، انت جواز عندك بس فيزا وفلوس، وبعدين انت زعطوط ما يخلونك تسافر اذا مو واحد كبير وياك. ما عليك، رتبتها. ما عليك رتبتها، مرة نروح ما له خلقك. انت ما لك خلقي، وامي ما لها خلقي، وكلكم ما لكم خلقي، وبالعطله ما اخذتوني، ونجحت وما اخذتوني، وكبرت وما اخذتوني، وخاصة انت كرار كل شهر بتركيا وما تاخذني. ايه، ولهنا وكافي بعد، وباكر من تقعدون ما تلقوني، وهسه تشوف. زين سؤال، هي هسه تشوف لو راح تشوف؟ ما افتهمت. كل الطرق تؤدي الى نفس الشيء. مروان، مروان، لك هذا وين راح؟ بس لا سواها، بس لا، ما هو معقولة. خله خابره. الو، لك ها مروان، انت وين؟ شنو؟ شنو بالمطار؟ لك ايش ودك للمطار؟ ايش تعرف؟ ايش تندل؟ شنو؟ اي انا واخذك وياي من اسافر وحقك علي وانا اسف واعتذر، بس تعال. شنو؟ شنو الشرط؟ اخذك للسليمانيه يوم الجمعة؟ ماشي، انت بس تعال وانا اخذك يوم الجمعة للسليمانيه وللبحيرات وللشلالات واونسك ونسفول، بس تعال. يلا منتظرك بالباب. لك هذا مسويها صدق؟ هلا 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 هلا، لك شنو هاي؟ باوع، كلمة زايدة من عندك، من باكر الصبح ارجع، وعلى اتفاقنا الجمعة تاخذنا مو؟ ايه الجمعة نروح، تعال فوت تعال. يلا ايش عندنا؟ ما بقى شيء للجمعة. ناس ما تجي بالعين وغاتي.